بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأعز المرسلين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. مشاهدينا الأكارم، رمضان كريم علينا وعليكم بقبول الأعمال إن شاء الله ببركة محمد وآل محمد. فالصيام بين القرآن والسنة، فالقرآن الكريم وسنة النبي صلى الله عليه وآله تبين ذلك. يقول يوم من الأيام أحد الأطباء الحاذقين عند هارون عباسي، فتكلم متبجحا قال: هل جاء في كتابكم شيء من الطب؟ قال: بلى. رد عليه الحسين علي بن واقد قال له: بلى، اختصرت هذه القضية في نصف آية: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. وأما النبي صلى الله عليه وآله يقول: صوموا تصحوا. فعلا الصيام جنة من النار، الصيام وقاء للإنسان من الأمراض. هسه الأمراض المتفشية الآن لكثرة الطعام، رب أكلة منعت أكلات. فالنبي صلى الله عليه وآله عندما أرسلت إليه ماريا القبطية وكان معها طبيب حاذق، فقال: أنا لا أحتاج الطبيب. كيف يا رسول الله؟ قال: نحن قوم لا نأكل حتى نجوع، وإذا أكلنا لا نشبع. فالنبي صلى الله عليه وآله وضع منهجا. وكذلك علي بن أبي طالب سلام الله عليه عندما يتكلم مع الإمام الحسن قال: بني حسن، لا تأتي إلى الطعام إلا وأنت تشتهي، ولا تقم من الطعام إلا ولديك رغبة، وجود المض، واعرض نفسك على بيت الخلاء، أنا أضمن لك ما تراجع طبيب. فهذا جالينوس قال: ما أبقى كتابكم ولا نبيكم لجالينوس شيء من الطب. وفعلا القرآن الكريم واقعا فيه محطات كثيرة للعلاج النفسي والعلاج الجسدي. الكثير من الآيات، مثلا: وفاكهة ما يتخيرون ولحم طير ما يشتهون ونخل ورمان. هذا هنالك طبيب أوروبي يقول: نحن نأخذ الاستطباب من القرآن الكريم، نخل ورمان. يقول 3 تمرات ورمانة في الليل تغنيك عن ترهل الشرايين والانسداد. وكذلك الآية الثانية: وفاكهة ما يتخيرون ولحم طير ما يشتهون. يقول لابد أن تقدم الفاكهة على اللحوم، لأن الفاكهة عملية الأيض والتمثيل الغذائي تستغرق حدود 20 دقيقة، بينما اللحوم لا، تستغرق وجودها في المعدة أكثر من 3 ساعات، وتوجد هنالك غدد فارزة إلى هذه المواد التي تدخل المعدة كفيلة أن تذوب مس الحلاقة. فاليوم القرآن الكريم وأهل البيت وضعوا فن منهج وجدولة للطعام والممارسة، كل الأمور لمارسة الإنسان في حياته. فنسأل الله تعالى أن يحفظكم ويجعل أيامكم رمضانية كريمة لقبول الأعمال وستر العيوب ببركة محمد وآل محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.